عجبك من هنا شيء؟ لا، ناخذ من هنا. زين، اوقف هنا، خل اسال على سعر الذهب، خلنا نشوف. السلام عليكم، شلونك استاذ؟ الله يحفظك. عيني اخوي، عيني أمك. المرة قابضه سلفه 5 ملايين، فانت تعطيها على قد 3 ملايين وقل لها ب5. صار. تمام؟ هذا الولد ابن حلال مبين. شلونك استاذ؟ قل لها لو مرحبا، عليكم السلام. ارتبكم على قد 5 ملايين مرتب. اي صار تدللي. عندك هذا الطقم يطلع. هذا ايش قد؟ 5 ملايين؟ 5 ملايين هذا يطلع. عجبني، تمام، راح اخذه. يلا سوي لنا، اكتب لنا بوصل. صار تدلل. نعم والله. هذا خليت لك اياه بالعلبه وتدلل. اشكرك. هاي ال5 ملايين خطيه صار لها سنتين مسوي هذا السلفه، الوصل. هسه يلا طلعت. شكرا جزيلا. الف الله عليك، هذا ابن حلال الولد. شايفين كل الخير. نعم والله. مع السلامه. مع السلامه. تليفوني نسيته، اوقفي لي هسه اجيك. جيب. والله انت ابن حلال. هاي الحالة هواي تتكرر بمحلات الصياغة، يبقى الصايغ هو وضميره، إذا يخاف من الله ما يشتغل هيك شغل، وإذا ما يخاف من الله يمشي.